بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأنفاس الأخيرة لمستأجري قانون الإيجار القديم. الأنفاس الأخيرة يعني خلاص المماطلات. أنا دفعت خلو، أنا وضبت الشقة، أنا واخدها على الطوب الأحمر. ده الدولة ادت المستأجر الملك حديد وأسمنت. هو اشترى الأرض بكام؟ شوف الجرام الذهب بكام. احنا مش هنسيب الشقه على جثث الشقق على جثثنا اللي احنا اتربينا فيها، احنا هنتشرد. احنا الدوله ردت وقالت كل حاجه متوفره وهيتنفذ القانون، هيتنفذ. المستاجرين ما عندهمش، هو كله كلام وهمي. انا دفعت خلو، وكنا زمان عارفين قضيه الخلو فيها امن، فيها حكم واحكام وكده هوت. اللي دفع خلو كان بيسكن بالنص، ياخد النص القيمه الايجاريه. يعني انا ساكن ب 100، بيتخصم 50 من الخلو حتى لو مش مكتوب في العقد، و50 كذا. انت ارتضيت وسكنت خلاص. هتقول لي هم كمان ارتضوا؟ هو ارتضى القانون، الدوله اتدخلت. ما هي الدوله اللي هي عايزه تغير، مش احنا اللي عايزين نغير. احنا عايزين نغير عشان ناخد حقنا، بس الدوله لقت ان في حق ضايع، عايزه ترد حق وترد اعتبار الملاك وحق، وتحافظ على حق الملكيه المهدر بهذا القانون. عايزه تشوف العقارات القادله للسقوط اللي هتقع على دماغ صحابها وهيتحبس الملاك. عايزه تعمل صيانه للعقارات، 70,000 عقار عايز صيانه، او 70,000 عقار عايز قيل للسقوط. عايزين يشوفوا الوحدات غير المستغله، عايزين الدوله تخش لها فلوس وتخش لها ضرائب عقاريه. عايزين الملاك ياخدوا حقهم وياخدوا ويأجر ويبيع ويشتري في املاكه المحروم منها. 50 60 70 سنه محرومين الملاك، ملاكهم ماتوا وولادهم برضو بيعانوا، والاسر بتاع ده بعض الورثه عنده 60 و70 سنه، ست عندها 60 70 سنه ومش لاقيه، عايزه تبني اوضه خشب في العماره بتاعتها. الملاك منعوها، المستاجرين منعوها. بتقول لهم ده انا بنام في الحوش في الارض، وعندها الشقق مش قادره تيجي جنب شقه وتفتحها وتقعد فيها وهي مالكه، عندها 70 سنه او من 60 ل 70 سنه. المحلات بتكسب وبتعمل، ومأجر المحل ب 200 جنيه ومأجره ب 30 و40 من الباطن. الشقه اطلع مش عارف مين اللي قاعد فيها، يقول له ده قريب، انت مالك، مالكش غير ايجار، امشي هديك فلوس من المحكمه. اهانات وظلم وظلم ظلم. مستاجرين دافعوا عن حقكم، خدوا. الدوله قالت لكم انا مش هسيب حد، مش في فتره انتقاليه، وطلعت مشروع قانون وهديكم الشقق وهديكم في اماكن راقيه وهديكم في اماكن كذا. مفيش حد هيمشي غير لما يكون واخد سكنه. اللي ليه حق في السكن يقدم اوراقه وياخد. اللي عايز يعمل تسويه دلوقتي بعد اقرار القانون يجي يعمل تسويه. مفيش فايده. عايزين ابو بلاش. بعض المستاجرين المحترمين من قبل القانون والله انا اعرفهم راحوا حلوا، وحاليا بيروحوا يحلوا، يعملوا عقد جديد بمده جديده بايجار جديد. بعض المستاجرين المحترمين لما قال لك لا ده حرام، مفيش حاجه اسمها ايجار 2 و3 جنيه والكلام دوت، ويبقى يدفعوا مع الملك ويدوا ويرضوه، عشان كده الملك هيبقى رحيم بيهم. انما الناس اللي هم هنوه وهزقوه ومنعوه يخش العماره وادوا له فلوس في المحكمه وهو عارفين ان هو محتاج يجيب بيها دواء او يجيب علاج، اللي قافل شقته واللي قافل شقه وهو محتاج شقه يقعد فيها او يتجوز ابنه فيها، هو مأجر بجنيه وثلاثة والشقق مغلقة بتاعته مقفلة وهو مأجر ب 3 4000 جنيه بره. ظلم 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 واقع عليه ومعاناة. جه أخيرا القانون بعد حكم المحكمة الدستورية العليا، مشروع القانون رغم السلبيات اللي موجودة فيه، إنما هو الحكومة تشكر، هو موضوع شائك. بس احنا بنسجل، هم سجلوا اعتراض كملاك، سجلوا اعتراضاتهم على القيمه الايجاريه. قال لك دي القيمه الايجاريه دي ما تساويش اي حاجه بالنسبه لاسعار السوق دلوقتي، والفتره الانتقاليه 5 سنين كتير. انت بتقول لي انت بتعاني ومظلوم، هتسيبني؟ وبعدين عايزين المحلات يتطبق عليها كما طبق على الاشخاص الاعتباريه، ان هو تنتهي العقود بتاع الخاصه بالاماكن التجاريه اللي هي المحلات وخلافه بحلول عام 2027. ده طلب عادل جدا، ان كان المفروض القانون الاشخاص الاعتباريه يتطبق على المحلات، انها اماكن غير سكنيه هي كمان، اماكن غير سكنيه كان يتطبق، كنا سلمنا المحلات وكنا خلصنا من المشكله. انما عايز اقول تم الحصر للوحدات اللي يطبق عليها قانون الايجار القديم اللي هي الاخلاء والكلام ده، ويعني القانون في النهايات بتاعته
والأنفاس الأخيرة لهذا القانون، على أساس إن هو بإذن الله إن شاء الله يطبق من 1/7. فعايز أقول الناس اللي بتقول خلوات مش كل الكلام ده ما ينفعش، وهرد عليهم بيقولوا إن مستأجري الإيجار القديم، المستأجرين بيقولوا دفعوا، ممثل عنهم يعني، خلوات أثناء شراء الوحدات التي يعيشوا فيها الآن، وبعضهم سدد ثمن بنائها. يعني خد بالك من كلمة ثمن بنائها دي. للملاك متسائلين كيف يتم زيادة القيمة الإيجارية عليهم مرة أخرى بعد إن دفعوا خلو، وإن المستأجرين دفعوا أموال في بداية الإيجار خلو. يعني إيه؟ دفعت خلو تاخد بيه الشقة؟ انت بتقول لي عقد شريعه المتعاقدين، والعقد شريعه ايه؟ وانت كاتب عقد ايجار ما كاتبش عقد بيع. انا نهيت علاقه ايجاريه، الدوله شايفه الظلم الواقع وشايفه ان العقود دي فيها اسراف وفيها ظلم، هي اللي بتلغي. لما تيجي تقول لي انا دفعت ثمن الشقه، يعني انت اخدتها تمليك. وده يعني اللي اتكون في ذهن بعض الساده المستاجرين، اللي هو تلاقي واحد جايب لي عقد ايجار ويقول لي انا عايز ابيع الشقه دي. يا ابني ده عقد ايجار، ده احنا يا عم ايه ده، انا قاعد فيها من ايام جدي. جدي كان قاعد فيها وابويا، وبعد كده انا قاعد. ظلم ظلم ظلم. محلات بتتأجر بالإيجار من الباطن، وشقق مغلقة، وعقارات قايلة للسقوط، وعقارات عايزة تنكيس، عايزة تدخل سريع. فعايز أقول الدولة تعلم ذلك، والحكومة تعلم ذلك، ولذلك تم الرد على حكم المحكمة الدستورية العليا بهذا المشروع، التي يطالب فيه الملاك بزيادة القيمة الإيجارية طبقا لنص المادة الثانية، والفترة تقليل الفترة الانتقالية اللي هي تحرير العقود من 5 إلى 3 سنين بالنسبة للسكني، وبالنسبة للوحدات التجارية 5 سنين كتير جدا. المحلات دي بتكسب كفاية سنة واحدة. النفس الأخير للمستأجرين، وهيتم تنفيذ هذا المشروع بنهاية المدة وفي المدة المتفق عليها، والتي أشار إليها حكم المحكمة الدستورية العليا. وشكرا.